صباح الخير أيها الأصدقاء، مع لقاء جديد. نتعلم اليوم كيف نبرمج ملف الإكسل أنه يتحكم في إغلاق أو إبقاء الملف مفتوحا بعد فترة زمنية نطلبها نحن. نلاحظ هذه الأسطر البرمجية، يوجد متغير تم وضعه في الحالة الاستثنائية الموجودة في أول الأسطر البرمجية، فإذا هذا المتغير غير مربوط مع البرمجة الأولى التي هي start time أو ال MDR، لكنها تأخذ هذا المتغير وتوضعه هنا. فإذا عندما نضع رقم 5 فإذا إنه رقم من الأرقام التي تساعدنا في التحكم بما نطلبه. لدينا برمجة أولى وهي بداية البرمجة، ولدينا البرمجة الثانية التي هي MDR. نلاحظ في بداية البرمجة نطلب application one time now، التوقيت الحالي زائد توقيت بعد ثانية نفذ ال MDR. ما هي ال MDR؟ هي البرمجة الثانية التي تقول لنا أننا لدينا متغير، يجب هذا المتغير أن يعطينا رسالة معينة. هذه الرسالة التي نراها هنا لها عنوان ابقي هذا الملف مفتوحا وابقي الملف مفتوحا. إذا طلب المستخدم نعم فإذا إنه بهذه الحالة طلب رقم 6 من الخيارات، فإذا تنتهي البرمجة ويبقى ملف الإكسل مفتوحا. أما إذا طلب لا فإذا إنه اختار رقم 7، وبهذه الحالة ينتهي ملف الإكسل ويغلق مباشرة. شكرا لمتابعتكم. البرمجة بسيطة جدا. ننتقل الآن إلى البرمجة التنفيذية. لنلاحظ هنا أيضا البرمجة التنفيذية التي سوف تتابعنا خطوة خطوة. عندما نطلب تنفيذ هذا الأمر، نلاحظ بعد ثانية ظهرت هذه الرسالة. عندما نطلب نعم ابقي هذا الملف مفتوحا يتنفذ، أما عندما نطلب لا. نلاحظ هنا عند تحديدها سطر سطر ونعود ونطلب التنفيذ، ظهرت الرسالة. هنا ظهرت رسالة ما نحن نطلبه هو نعم ابقي الملف مفتوحا. في هذه الحالة انتهت إلى هذه المرحلة وانتهت البرمجة ولم ننتقل إلى الخانة السابعة. شكرا لمتابعتكم. أحببت في نهاية الدرس أن نستعرض مع بعض ميزة اليوتيوب التي تتابع الدروس المترجمة. هذه إحدى الدروس التي تم عرضها في الوقت القصير. عندما نتحكم في إعدادات اليوتيوب نلاحظ يوجد برمجة تم تنفيذها وبمساعدة اليوتيوب من خلالي. تم اختيار تقريبا 18 لغة. عندما يختار المستخدم لغة معينة نلاحظ أن البرمجة مباشرة تنتقل إلى هذه اللغة. أما عندما يختار لغة أخرى تنتقل إلى اللغة الأخرى، ويستطيع المستخدم اختيار لغة غير اللغات التي تم ترجمتها من خلالي، وهي اللغات أيضا موجودة عن طريق اليوتيوب، تقريبا 140 لغة من اللغات العالمية. فإذا أحببنا أن يكون هذا الدرس، هذه الدروس أن تعرض بميزات جديدة موجودة باليوتيوب. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد ومعلومة جديدة. نتمنى التوفيق للجميع.